سالو لي زامي، معكم محمد زنيتي. مرحبا بكم في درس جديد من دروس اللغة الفرنسية. اليوم ان شاء الله غادي نشوف واحد الدرس مهم اللي سميتو لي فيغور دو ستيل. هاد الدرس هذا تيتحط للناس اللي تيدوزو الجهوي والناس اللي تيدوزو اوسي باك ليبر. يعني هاد الدرس لا مفر منه. اليوم ان شاء الله غادي نحاول نشرح لكم لي فيغور دو ستيل اللي تيتحطوا كل عام تقريبا في جميع الجهويات ديال كاع اللي في المغرب كلهم تيتحطوا. ضروري تتلقى هادو ان شاء الله هما اللي تلقاهم في الامتحان. يعني غير تبعوا معايا وما يكون غير الخير ان شاء الله. غادي نحاول نبسطهم ابسط ما يكون. لي فيغور دو ستيل اللي غادي نشوفوا هما: كاين لا كومباريزون، كاين لونتيتيز، كاين اوكزيمور، كاين اونتيفراز، كاين بيرسونيفيكاسيون، كاين ميتافور، كاين هيبربول. غادي نبداو على بركه الله بلا كومباريزون. لا كومباريزون هي المقارنه. لا كومباريزون هي المقارنه. غير المقارنه هنايا في لا كومباريزون تنستعملوا اداه ديال المقارنه، تنستعملوا واحد الاداه باش تنقارنوا جوج د الحوايج ولا ثلاثه ولا ما نعرف شحال. المهم تنستعملوا واحد الاداه. باغمي هاد لي زوتي اللي كاينين كاين كوم، كاين تيل، كاين ايدونتيك ا، كاين سومبلابل، كاين باغاي ا، كاين سومبلي، كاين باغيتر، كاين اون سورت دو، وكاين غوسومبلي، وكاينين دوطخ زوتي دو كومباريزون. يعني في لا كومباريزون الا عطاوكم نتوما واحد لا فراز وعطاوكم فيها واحد لوتي ديال لا كومباريزون، تتعرف بان راه تتهضر على لا كومباريزون. فهمتوا؟ راك كومباريتي بواحد لوتي ديال لا كومباريزون. مثلا هاد ليكزومبل اللي خديت لكم: لا لومب بريل كوم اون ايطوال. لا لومب بريل كوم اون ايطوال. المصباح مضيء مثل نجمه. مثل النجمه. لاحظنا هنا مثل خدينا هاد لوتي دو كومباريزون اللي هو كوم. الوغ هنا تنهضروا على لا كومباريزون. انا ستيل ديال انا ستيل هنا في انا فيغور دو ستيل هنايا، سيتادير لا كومباريزون. غادي ندوزو للنوع الثاني. النوع الثاني سميتو ميتافور. ميتافور حتى هو مقارنه. ميتافور مقارنه، ولكن هنا ما تنستعملوش اداه ديال المقارنه. هنا بلا اداه. هنا الكونترير ديال لا كومباريزون. هنا مقارنه بصح ولكن بدون اداه، يعني بلا اداه. فوالا تنديرو كومباريزون سون زوتي دو كومباريزون. تنقارنو بدون أداة للمقارنة. نعطيكم ليكزومبل باش تفهموا. L'œil d'un homme est une fenêtre. L'œil d'un homme est une fenêtre. عين الرجل نافذة. عين الرجل نافذة. ما قلناش عين الرجل مثل النافذة، قلنا عين الرجل نافذة. هنا لاحظنا قارنة ولكن بدون أداة ديال المقارنة. فوالا هذا هو النوع الثاني، لا ميتافور. هذا تيتحط بزاف. ندوزو للنوع الثالث اللي سميتو لونتيتيز. اونتيتيز هو اونتيتيز شنو؟ نقوم بتقرير فكرتين مختلفتين في نفس الجمله. تتكون عندنا جوج ديال الافكار مختلفه تنحاولوا نقربوا مع بعضياتهم في نفس الجمله. ها هو بالفرنسي غابروشمون دو دو شوز اوبوزي. تنقربوا جوج الحوايج مباعدين ولا مختلفين دون اون فراز او ان تكست. نشوفوا ليكزومبل اللي خدينا. انتبهوا باش تفهموا. انتبهوا: n'est-ce pas, toi qui pleures et Méduse qui rit. N'est-ce pas, toi qui pleures et Méduse qui rit. بدون شك انت اللي تضحك. بدون شك انت اللي تبكي. ديزولي بلور، انت اللي تتبكي. اي ميدوس، ميدوس واحد البيرسوناج. اي ميدوس كي غي، وميدوس تضحك. بدون شك انت التي تبكي وميدوس يضحك. فهمتوا؟ هنا لاحظنا خدينا، شوفوا انتبهوا معايا، خدينا فكرتين متعارضتين اللي هما البكاء والضحك. الكونترير ديال البكاء هو الضحك. خديناهم وجعلناهم في نفس الجمله. لاحظتوهم؟ خدينا فكرتين مختلفتين وحطيناهم في نفس الجمله. هذا سميتو لونتيتيز. عقلوا عليه: نقوم بتقريب فكرتين مختلفتين في نفس الجمله، او rapprochement de deux choses opposées dans une phrase ou un texte. ندوزو للستيل الرابع. كاين اوكزيمور. اوكزيمور. لوكزيمور نقوم بتقريب كلمتين ذات معنى متضادين في نفس مجموعة الكلمات. هنا كلمتين ذات معنى متضاد، هذا قريب لونتيتاز تقريبا. كلمتين ولكن المعنى ديالهم متضاد في نفس مجموعة الكلمات. هنا في مجموعة الكلمات. بالفرنسي on rapproche deux termes de son contradictoire dans un même groupe de mots. شوفوا هنا لا ديفيرونس باش تفهموا الاخرى، باش تفهموا كيفاش هضرنا. Cette obscure clarté qui tombe des étoiles. Cette obscure clarté. هنا عندنا l'obscurité وعندنا clarté qui tombe des étoiles. هنا لاحظنا عندنا كلمتين متضادتين جمعناهم في مجموعة من الكلمات باش عطاتني واحد الفراز. هذا تيتسمى اوكزيمور.
تنستعملوا كلمتين متضادتين ولكن تيكونوا راه لاحظنا وحده لاصقه على وحده، ماشي وحده هنا وحده. حتى اللي كاين اللي يقول لي سي كوا لا ديفيرونس بين هذا وبين مثلا لونتيتيز، تتكون وحده بعيده على وحده. راه كاين بلوغي بلوغ وكاينه غي، ولكن كل وحده في قنت بعاد على بعضياتهم، راه متضادتين ولكن بعاد على بعضياتهم. ندوزو النوع الخامس اللي سميتو لونتي فراز. لونتي فراز هذا تا هو مهم وتيتحط بزاف. هذا بطريقه تلف والسخريه، زعما الطريقه اللي تنخدموا بها تكون فيها السخريه فيها الضحك. نقول عكس ما نظن لكن لا نترك اي شك في ان ذلك كله غلط. نقول عكس ما نظن. فهمتوا؟ هذا بحال تبغي تتقول له مثلا شي واحد، انا نعطيكم اكزومبل باش تفهموا انتم. باغ ايروني، باغ ايروني هو بطريقه سخريه. On dit le contraire de ce que l'on pense, mais le temps employé ne laisse aucun doute sur le sens véritable du message. هي بطريقة تلف سخرية نقول عكس ما نظن لكن لا نترك أي شك بأن ذلك خطأ. أنتم انتبهوا معي باش تفهموا. J'adore ta nouvelle coupe de cheveux. J'adore ta nouvelle coupe de cheveux. Je la trouve horrible. حبيت مشطة جديدة ديالك، تسريحة الشعر الجديدة ديالك. وجدتها ما فيها ما يتشاف، مخيفه ولا مرعبه ولا خايبه، ما فيها ما يتشاف. شفتو هنا لاحظتوها نتوما، عجبتني المشطه ديالك الجديده، لقيتها خايبه ما فيها ما يتشاف. هنا درنا لاحظنا شدينا بحال بواحد الطريقه ديال السخريه بغينا نشدو فيه، ولكن بينا له بان راه غير تنضحكوا فاش قلنا هادشي كله تيبان بانه غير السخريه. ونقول عكس ما نظن. فوالا. ندوزو النوع السادس اللي سميتو hyperbole. hyperbole نستعمل كلمات في نوع من المبالغة لمحاولة تضخيم الأمر. نستعمل كلمات في نوع من المبالغة لمحاولة تضخيم الأمر، تنحاولوا نضخموا الموضوع. On emploie des termes exagérés pour frapper le destinataire. نعطيكم l'exemple باش تفهموا. تتقول être mort de rire، تنموت بالضحك ولا تتموت بالضحك، تنموت من الضحك. انت تبقاو زعما باش تتكبر هذاك الموضوع هذاك، تتكبر هذاك الموضوع زعما شي حاجه ضحكاتك تتقول له تنموت من الضحك، تنموت بالجوع. واش فهمتوا؟ تنموت بالجوع حتى هو تنضخم هذاك الموضوع زعما راه فيا الجوع بزاف، تنموت من الضحك زعما هادشي راه تيضحك بزاف. فهمتوا؟ تنقولوها بواحد لي تيرم ديكزاجيري، تتكون عندنا المبالغه. ندوزو للاخر السابع سميتو بيرسونيفيكاسيون. بيرسونيفيكاسيون تعطي صفة إنسان لحيوان أو جماد. تنعطيو الصفات ديال الإنسان، الصفات ديال الإنسان مثلا الأحاسيس، الحزن، الفرحة، هادشي تنعطيوه لما تنعطيوهم الحيوان والجماد. مثلا prêter des sentiments, de pensées ou des actes à un animal ou un objet. Exemple cette roche est mignonne. cette roche est mignonne. هذه الصخرة زوينة، غزالة. واش فهمتوا؟ هنا خدينا ديك الصفات ديال الانسان حطيناهم على واحد لوبجي اللي هو الصخره. فهمتوا؟ هذا سميتو بيرسونيفيكاسيون. بيرسونيفيكاسيون يعني خصكم هادو اللي هضرنا عليهم خصكم تردوا لهم البال. بيرسونيفيكاسيون تنعطيو صفه انسان لحيوان او جماد. ايبربول تنحاولوا نضخموا الموضوع، مثلا اتر مور دو رير، تنقول لك تنموت بالضحك. لونتي فراز، شنو هو لونتي فراز؟ هو تنقولوا بطريقه تلف والسخريه عكس ما نظن، ولكن تنبينوا بانه راه داك الشيء خطا. اوكزيمور تنستعملوا كلمتين متضادتين ولكن تيكونوا راه لاحظنا وحده لاصقه على وحده. لونتيتيز تتكون وحده بعيده على وحده، راه كاين بلوغي بلوغ وكاينه غي، ولكن كل وحده في قنت بعاد على بعضياتهم، راه متضادتين ولكن بعاد على بعضياتهم. كاين لا ميتافور هو مقارنه بدون اداه مقارنه. كاين لا كومباريزون اللي هو المقارنه باستعمال اداه ديال المقارنه. فوالا هادو هما لي فيغور دو ستيل اللي تيتحطوا ديما في الامتحان الجهوي. هادو هما لي فيغور دو ستيل اللي تيبقاو يتحطوا كل عام تقريبا في الامتحان الجهوي. تتمنى انكم تكونوا استفدتوا من هذا الشرح هذا. ما تنساوش تخليو لي دي كومونتير لي سوجي اللي بغيتو نتريتي في لي بروشين فيديو ان شاء الله. كان معكم عباد زنيتي، السلام عليكم.